يا مرحبا زين الشهور. في هاد ال caméra cachée راح نختبروا الصبر الجزائريين ونشوفوا les réactions ديالهم كي نديو لهم الهواتف ديالهم. Madame, s'il vous plaît. دقيقة معليش. S'il vous plaît, عندك les unités تعطيني معايا. المهم parce que ما عنديش les unités. Madame, s'il vous plaît, تعيشي تعطيني معايا عندك les unités. عافاك حشمت ما حبيتش ن demander n'importe qui. تعيشي يعطيك الصحة. خويا تعيش تعطيني نعيط. اه تعطيني نعيط. دقيقة فريال دوك نعاود صح فليكسي لك 10000. لا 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 معليش بلا ما تفليكسي عطيني نعيط. راهي جات مريم باش تلهي ال victime ديالنا. في نفس الوقت يجي un troisième complice باش يدي التليفون من عند ايمان. Côté droite. D'accord. S'il vous plaît, معليش نسقسيكم. L'arrêt de métro, madame. L'arrêt du métro. Tout droit, c'est-à-dire à tout droit, vous êtes à 100 mètres. D'accord, merci, c'est pas loin. Merci beaucoup, madame. Merci, au revoir. S'il vous plaît, باش نروح les arrêts de COUS تاع تافورة. Les arrêts تاع تافورة. روحي direct من هنا. À pied, d'accord, merci. Merci beaucoup, mademoiselle. Pardon. Stop. Madame, Pardon? ورا التليفون. التليفون. Mon portable. Pardon? Mon portable. Un portable. C'est bon. عيطي. اه راهي تليفون. خويا. اه Pardon? T'es sérieuse? شوفي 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 ما تعطينيش mon portable. واش انت حايبه عندك للحبس؟ كيفاش ديني للحبس؟ اه كيفاش ديني للحبس؟ عطيني تليفون اللي عطيته صح الصباح وش بيك؟ وش بيك؟ عطيني تليفون ما على بالكش ما راكي تهضري شوف ندور كاع اللي في الدنيا. وش بيك مهبولة؟ شوية malade؟ شوف حط راهي تليفون. خويا حضربني. راهي تليفون. حضربني خويا ضرب طفلة. راهي تليفون. واش صح حسنا واش من التليفون يرحم بابك كان غير تليفوني هنا. عطيني mon portable عطيني mon portable. Je veux mon portable. نحي. عطيني mon portable. Je veux mon portable. يا خويا ضرب طفلة. راهي تليفون. واش صح حسنا واش من التليفون يرحم بابك كان غير تليفوني هنا. عطيني mon portable عطيني mon portable. Je veux mon portable. نحي. كي نحي portable. Je suis désolée. سراقة عندك سرقيني من عطيتيه. راهي تليفون. خويا انت ما تفهميش. استنى استنى ما تضربش خويا استنى ما تضربش. راهي تليفون. شوف ندير الحبس. راهي استنى تليفون. دقيقة استنى استنى دقيقة استنى. عيط la police. اسم اسم علاش راك مقلق؟ راهي تليفون يا نجيب لك شوف ندور بكاع بها الدنيا. انا راهي تليفون. راهي تليفون. استنى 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 وعلاش راك تعيط عليا برا؟ تمشي انت وهذيك ها روحي la police روحي la police. Madame, je ne veux rien savoir. Je ne veux rien savoir. Je vous emmène عند la police. راهي تليفون قلت لي راه نعيط هذيك التليفون. راهي تليفون. صح يا خو حد ضربني ضربني برا. صح يسنى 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 يسنى. راهي شو اروحي شو نديك la police. هيا يا روحي. صح بعقلك بعقلك. اروحي شو نديك la صح يسنى. ورا التليفون استنى حبسي caméra cachée. Caméra cachée. Franchement. Vive l'Algérie. دوك نعطيك تليفون. صح ديرها ديرها سالم. وراهي هذه. هاي ليك. وهاي وحدة مني. الله يبارك. كتضربيني برا. ها دوري لالا. هاي ليك. خلاص راهي تليفون. خلاص انا نعطيك تليفونك، اعطيك تليفونك. Caméra cachée شاركت معنا في قناة النهار. اخباركم؟ صحة رمضانكم. D'accord, franchement, j'ai eu peur, hein. J'ai eu peur, mais je ne me fais pas avoir. صحة رمضانكم وعلى خير.